ماركتينج ولا سيلز؟ ولنفترض ان السلعه اللي انت بتبيعها دي عباره عن كنز، والكنز ده موجود عندك جوه مكتبك وجوه شركتك ومحدش يعرف عنه حاجه. عمر ما حد هيجي له، والناس هتبقى معديه من بره في الشارع رايحه جايه ما يعرفوش ان انت عندك كنز. فالتسويق دوره ان هو يوصل خريطه الكنز لاي حد في اي مكان، وبناء عليه اللي محتاج الكنز ده ومهتم بيه بيمشي على الخريطه وبيدور ويجي على المكان بتاعك. ده باختصار التسويق، انك توصل للعميل وتقول له انا عندي ايه. تمام؟ طيب بالنسبه للسيلز، السيلز بقى هو اهم حاجه في الحياه. انت لو ما بتعرفش تبيع ملوش لازمه التسويق، لان انت بمنتهى البساطه ممكن بياع يبوظ مجهود الراجل اللي سوى. بسرعه كده موقف حصل قدامي في شركه كمبيوتر، واحد بيشتري كمبيوتر غالي جدا، هو خلاص بتاع التسويق عرض له الفيديو والصوت وكل حاجه والاوبشنز والامكانيات وعمل فيديوهات، والعميل بالفعل رايح يشتري. تمام؟ فلما دخل العميل بيسال بتاع المبيعات على شويه اسئله فنيه كده، فراح قال له انا عايز اعمل كذا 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 كذا. ف قال له والله هي دي الامكانيات وهي دي كذا. فقال له طيب انا عايز بس ابقى مطمن ان الجهاز هيأدي لي مش عارف مين. فقال له بص انت قدامك ربع ساعه، وقلب بوزه وراح قلب البيعه. فالراجل ايه وما اشتراش الجهاز. هنا بتاع المبيعات علشان ما عرفش يبيع للعميل، المجهود بتاع التسويق ضاع. يعني هو كان بمنتهى البساطه في سياسه استرجاع 14 في سياسه استرجاع 14 يوم، فكان قادر يقول له بمنتهى البساطه والله حضرتك خد الجهاز جربه، لو ما وفرلكش الخدمه اللي انت طالبها من الجهاز هاته، عايز تبدله بحاجه اعلى بدله. هو كده كده العميل من حقه ان هو يرجع الجهاز خلال 14 يوم. فكلمه زي كده من البياع كانت هتطمنه، او كان يقول له انا بنفسي جربته الجهاز ممتاز، او يقول له ده ما ده الفيديوهات اللي معموله على الانترنت دي فيديوهات متجربه على الجهاز مش انت شفتها، يقول له اه. يعني اي كلمه مجرد ان هو عايز يطمن. فالسيلز مفيش حياه من غير سيلز. اهم حاجه اللسان اللي بيبيع، اهم حاجه ان انت تبقى عارف العميل اللي قدامك عايز ايه وهتتعامل معاه ازاي وهتقفل البيعه كلها ازاي. فتسويق مهم جدا علشان نجيب العميل على الخريطه بتاعت الكنز، والبياع مهم جدا علشان يبيع الكنز للعميل. الاتنين بيكملوا بعض. ممكن تتخصص في ده ممكن تتخصص في ده. لو انت هتبقى صاحب بيزنس معايا في رحلتك اونلاين هتتعلم الاتنين.